النادي الاهلي تصدر مجموعته لكنه غير مقنع. بالشكل ده الاهلي مش هيكمل ببطوله دوري ابطال افريقيا. 4 تعادلات في دور المجموعات، منهم ماتش على ارضك امام الجيش المغربي النهارده. يعني بطريقه أنا مش عارف. انا ترب مدرب عقيم، يعني بالشكل اللي احنا شايفينه ده مدرب عقيم، مدرب فكره قديم. يعني اللي اتعاقد معاه يا ريت يحضر بقى، يشوف العقد بتاعه ويشوف الشرط الجزائي ايه عشان هيحتاجه الايام اللي جايه. يعني بالشكل ده لا، الفرقه مش عارف فيه ايه يعني بجد. فرقه انت مش عارف تجيب جون. وكاموش اللي هم جايبينه ده ربنا يسامح اللي جابه. يعني طالعين لك صحفي ولا دكتور مش عارف اللي اسمه احمد ثابت ده، طالع بيتكلم يقول لك بعت لي رساله بيقول لي ده انا لسه مش جاهز ولسه مش عارف ايه. جاهز ايه يا عم؟ ده بيلعب الكره بوشه. هي دي عايزه جاهزيه؟ كره عرضيه ما لعبوها على دماغه، بيلعبها بوشه. ربنا يرحمنا برحمته، مش هقول اكتر من كده يعني.